السيدات والسادة، السلام عليكم. النهاردة ما عندناش موضوع محدد هنتكلم فيه، بس عندنا تساؤلات بتجيلنا بخصوص التخصص في القضايا. بمعنى ايه؟ بمعنى ان في بعض الموكلين بيجولنا في مرحلة القضية بتاعتهم في الاستئناف، وبيجوا يقولوا والله احنا رحنا لمكتب محاماة والمكتب ما أمشي بالجهد المطلوب منه في القضايا دي. فطبعا هذا الكلام بتبقى المشكلة مش من طرف واحد، المشكلة بتبقى من الناحيتين في الحقيقة. الناحية الأولى بأن الموكل لم يختار محاميه المناسب لنوع القضية بتاعته، والناحية التانية ان المكتب اللي راحت له القضية اللي هو مش متخصص فيها كان المفروض ان هو لا يقبل هذه القضية لان هي بتحتاج لمكتب متخصص فيها. وهندي امثلة وهنشرح بنوع من التفصيل في هذا الموضوع، لانه في الحقيقة موضوع مهم جدا، وفي نفس الوقت بيدي انطباعات مش سليمة ومش حقيقية عن كل المحامين. من هذه الأمثلة، أنا عندي قضية جنائية توجهت المكتب من المكاتب اللي بتشتغل دايما في القضايا المدنية والقضايا التجارية، وتفاجأت حينما ذهب المحامي للمحكمة بأنه هو اكتفى بتقديم مذكرة بالدفاع في هذه القضية. وبالطبع القضاء الجنائي لا يستوعب أن تكون مذكراته مكتوبة فقط، ولكن القضاء الجنائي هو بني بشكل أساسي على الدفاع الشفوي، بمعنى المرافعة الشفوية، خصوصا في الجنايات وكمان في الجنح. بس خلوني في المنطقة دي أقول حاجة. أولا، العبء أو المشكلة الأساسية بالنسبة للموكل إن هو ما تعبش نفسه في إنه يختار محامي مناسب. يعني إيه؟ يعني أنت المفروض النهاردة عندك قلب وعندك تعب في قلبك، مش هتروح لحد بتاع باطنة عشان يعالجك، هتتوجه لأخصائي في أمراض القلب، وهو اللي هيكشف عليك وهو اللي هيشخص الحالة بتاعتك، وبناء عليه هيديك العلاج المطلوب أو هيوجهك إذا كان الموضوع يحتاج جراحة وخلافه. في القانون نفس الحكاية، في المسائل القانونية بل أخطر كمان. ليه؟ لأن أنا ممكن أكشف وآخد علاج وما ينفعنيش هذا العلاج وأروح عند حد تاني وآخد علاج تاني. إنما في القضايا والجنائية تحديدا ما ينفعش إن أنا هيصدر عليا حكم وهلغيه بعد كده. هذا الكلام إلا إذا تداركت الأمر في الاستئناف أو في النقض أو التمييز. فالمسألة دي يا جماعة مسألة من الأهمية بمكان أن ننتبه ليها انتباه كامل، وهي أني أنا إزاي أختار المحامي المناسب للقضية بتاعتي. وخلوني أتكلم معاكم بشكل عملي، وأعتبر نفسي موكل عندي قضية وعاوز أتوجه لمحامي. أول حاجة لازم تتوجه لمحامي. طب يعني ايه لازم اتوجه لمحامي؟ ما طبيعي ان انا هتوجه لمحامي؟ لا، في بعض الناس تتوجه لسمسرة، تتوجه لواحد يقول له تعالى انا هوصلك بحد محامي، وللاسف ما يطلعش محامي. يعني ايه ما يطلعش محامي؟ يعني ليس له الترخيص المناسب ليه للحضور قدام المحكمة. من الممكن ان يكون مساعد محامي، من الممكن أن يكون مستشار قانوني بيكتب بعض المذكرات في المكتب، وليس له الحق في المرافعة أمام المحاكم. حتى بعد المحامين اللي لهم المرافعة قدام المحكمة، لابد أن يوضح الموكل بتاعه درجة القيد بتاعه أمام أي محكمة بالظبط. أنا قدام محكمة ابتدائية، ولا قدام محكمة استئناف، ولا قدام محكمة تمييز أو أي محكمة نقض. المسألة ديت
انا بتكلم فيها دلوقتي ليه؟ انا بتكلم فيها دلوقتي لان الموضوع خد يعني مساحة مش قليلة من القيل والقال. اني انا توجه، وبعض للاسف الزملاء بيحطوا كمان على المواقع اللي خاصة بمكاتبهم بان فلان الفلاني يعني مثلا محامي في قضايا كذا، وهو ليس له حق بالحضور قدام المحاكم. طبعا أغلبية الموكلين ما عندهمش كل هذه التفاصيل، ولكن أنت كموكل أنت من حقك إنك أنت لما تتوجه لمكتب محاماة تسأله، تقول له سعادتك اللي هتتولى ملف القضية بتاعتي؟ هيقول لك أيوه. قول له سعادتك اللي هتحضر في القضية بتاعتي ولا مين اللي هيحضر فيها؟ علشان أنا أكون في تواصل مع المحامي اللي هيحضر، عشان أنا أقول له واحكي له عن موضوعي من A to Z من البداية للنهاية. هو اللي هيفهم، لان هو اللي هيعبر بالنيابة عني. يعني ايه محامي يا جماعة؟ محامي هو بيوصل، بس مش بيوصل موصل بعيد، لا، بياخد منك شكوتك وبياخد منك مشكلتك ويضعها في قالب قانوني متخصص، وهذا القالب القانون المتخصص بيبدأ ان هو يهندمه ويوصله لمنصة القضاء بصورة تستطيع الهيئة التي ستحكم في هذه الدعوة أن تستوعب كل جوانبه وتقول والله إن هذا المحامي استطاع أن يبين لنا حجته وفقا للقانون. مش كل حد عنده الملكة القانونية والقدرة على إن هو يبلغ هذا العلم. في حد ممكن يكون بيكتب كويس جدا بس بيقدرش يتوافق كويس جدا. ولازم ان احنا نفهم كموكلين باني في للاسف بعض الدخلاء على مهنة المحاماة اللي هم ليست لهم اي صلة او علاقة بهذه المهنة، لا من قريب ولا من بعيد. هم شافوا بس بان من الممكن ان هم يكونوا قاعدين في مكتب محاماه وليهم بعض العلاقات يمين او شمال، او يتقنوا لغه معينه وجنسيات معينه، ويبتدي يتعامل على ان هو يعني يفهم في القانون وما عندوش غير اجابتين. يعني احنا هنشوف الموضوع وربنا يسهل هنشوف هنعمل ايه. طبعا هذا كلام يعني يعني ده استهتار بمصالح الناس، استهتار بمستقبل الناس، بحرياتهم، بحقوقهم، بأموالهم، بعائلاتهم اللي ممكن تتأذي من جراء عدم اهتمام بقضية قد تتوقف عليها مستقبل هذا الشخص أو مستقبل أسرته. فلا بد أن تختار محاميك المناسب لقضيتك المناسبة. يعني أنا مثلا على سبيل المثال بيجيني بعض القضايا اللي خاصة بالقانون المدني أو بعض القضايا اللي خاصة بالتحكيم، أنا بوجهها لمكان تاني بقول لهم يا جماعة نعم نحن درسنا كافة أقسام القانون وبشكل متعمق، بقالنا 30 سنة بنشتغل في المهنة، ولكن حينما تبتغي أن تكون هناك نقاط تكنيكية فنية مهمة جدا فلا بد أن تتوجه لما هو متخصص في هذا الشأن. وده مش عيب، احنا مستحيل ان احنا هنعرف كل حاجة او هنأدي بالشكل المطلوب مننا ان احنا نأدي بيه في كل حاجة. وبعض المسائل اللي خاصة بالأحوال الشخصية مثلا في مكاتب وأساتذة يعني ما شاء الله لديهم من العلم والحنكة في مواد الأحوال الشخصية اللي أنا شخصيا ممكن أعتمد عليهم في قضايا ممكن توجه لها فيها أحوال شخصية، أحولها لهم. يعني هم أولى أن يعملوا في مثل هذه القضايا مني. أنا بقول راجل أنا متخصص إلى حد ما
والى حد بعيد في مسائل اللي خاصه بالقضايا الجنائيه. واللي انا انتهجت له ان مكاتب كامله، يعني مكتب كامل مبني على شخص ليست له صله بمهنه المحاماه، والعديد من هذه المكاتب طبعا دون ذكر اسماء. وجود مثل هذه المكاتب ووجود مثل هؤلاء الاشخاص يعملون تحت يعني مظله المحاماه هو يأذي جميع المحامين، وبيأذيهمش هم بس او يأذي الموكل بس، لانه يؤخذ هذا الانطباع السلبي ان كل المحامين بهذا الشكل. وانا جاتني من يومين قضيه خطيره جدا، قضيه يعني تحتاج لشخص متخصص ومتعمق في مجال القانون الجنائي، وللاسف جاي لي بحكم مغلظ من يعني مكتب محاماه، واحنا عارفين بعض، يعني عارفين مين بيشتغل في ايه ومين بيشتغلش في ايه. ليست له علاقه بالقانون الجنائي، وليست لهم علاقه مطلقا بالمرافعات امام محاكم الجنايات. فكانت النتيجه بان في يعني سقطات قويه جدا احنا مش عارفين نلمها، لان هناك من الدفوع وهناك من الطلبات التي ان لم تكن قد طلبت امام محكمه اول درجه لا تستطيع ان تطلبها امام محكمه الاستئناف، وده حقك فيها وده حق الموكل فيها. فانتبهوا، الموكلين ينتبهوا. مفيش مانع ابدا بانك انت تبحث عن المحامي اللي انت رايح له. خش على الانترنت وشوف سوابق الاعمال اللي خاصه بهذا المحامي بيشتغل في ايه بالظبط، واسال من تعاملوا معه اذا كان هو بيجيد العمل في مثل القضيه الخاصه بيك ولا لا، وتناقش معاه. ومن حقك وانت تستشيري انك انت تكون مجهز اسئله كامله وتحتاج عليها لاجابه، وتدفع استشاره زي ما بتروح تدفع استشاره عند الطبيب بالظبط عشان تاخد حقك بشكل كامل. طيب، وعلى الجانب التاني مكاتب المحاماه، الزملاء المحامين، اذا ما كنتش متخصص في هذا النوع من القضيه ما تاخدهاش، وافضل ليك انك انت ما تاخدهاش. وحتى المتخصص لا توعد، لا يمكن بأي حال من الأحوال تحت ضغط من الموكل وأسئلة موجهة هو الهدف منها من خلالها إن هو يسمع منك أنت وعد أو طمأنينة تطمنه وفقا لما أنت درسته في الملف. ولكن إحنا ممنوع علينا بموجب قانون المحاماة أن نوعد بنتيجة. نحن فقط نبذل قصارى جهدنا في أن نصل إلى أفضل نتيجة محتملة أو متوقعة، ولكن الحكم هو ليس في أيدينا. الحكم هو في أيدي القضاة الذين يدرسون ملف القضية بعد ما المحامي بيقوم بكامل واجبه. أنا حبيت أتكلم في المسائل المتنوعة ديت، مش في مسألة قانونية محددة، لأن في الحقيقة هذا هو المدخل الحقيقي لبداية أي عمل. مفيش حاجة اسمها يعني أنا بسأل حد عشان حد دوت سمسار هيوديني لحد تاني علشان يقول لي إن شاء الله الأمور طيبة، إن شاء الله يعني هتلاقي اللي أنت عاوزه. لا، دي مش إجابات على أسئلة قانونية أبدا. لابد أن تكون هناك إجابات محددة واضحة دقيقة بموجب مواد قانونية، بموجب أحكام محكمة تمييز، بموجب سوابق قانونية، أحكام يعني يتم الاطلاع عليها إذا كانت القضايا مشابهة. وليس هناك وعد أبدا
هل احنا شفنا في يوم من الايام ان في دكتور بيوعد المريض بتاعه بان هو هيطلع من العمليه يعني ماشي على رجليه والامور كلها تمام؟ لا، مفيش الكلام ده. كذلك عندنا في مهنه المحاماه ما عندناش ابدا اي وعود في اي نتائج احنا هنصل ليها. احنا بنجتمع مع الموكل وبعدين بندرس الموضوع بتاعه، بنسجل كل دوت في الملف اللي خاص بيه، بنشوف اذا كنا هنقدر نحقق شيء في هذه القضيه، بنقول له والله وفقا للدفاع اللي احنا هنعده، وفقا للمستندات اللي ممكن تبقى تحت ايدك، وفقا للشهود اللي انت هتستعين بيهم، وفقا للادله الجنائيه الاخرى اللي احنا ممكن ان احنا نتكلم فيها، من الممكن ان نفتح باب يحتمل معه ان يكون هذا الباب يعني منفذ للخروج ليك من هذا الاتهام. ولكن لا، ده انت امشي وانت مطمن ويعني الامور كلها تمام. لا، هذه المصطلحات لا نستخدمها ابدا في علاقتنا مع الموكل. حبيت ان انا يعني احط ايدي على بعض المسائل اللي قد يكون بعض الزملاء ما بيتكلموش فيها، لاني في الحقيقه يعني ضاعت حقوق ناس كتير قوي بسبب عدم الحديث فيها، وفي بعض الناس بتغض الطرف عن الحديث فيها. هنتكلم في مسائل تانية كمان خاصة ببعض المكاتب الخارجية زي عضيض وغير عضيض والمسائل دي كلها، وهقول لكم في الحلقة اللي جاية بإني في الحقيقة المكاتب دي ما أثرتش في مهنتنا، بالعكس، وما ضرتناش، بالعكس هي فادتنا. وهقول لكم فادتنا ليه وفادتنا ازاي في حلقتنا اللي جاية إن شاء الله. والسلام عليكم.